Going crazy، هبلونا مع سمير غير الهول. رمزي بالغربة مغروم، دادي من الخدمة محروم، يسلم بكري خير من اليوم، الجن يخلع فينا. سبحان الله يا اخو، النهار راح رمزي عاد لي تسع في هذا البيت. انت ثاني شغل البيت ديالك خويا رمزي، والله غير حنين ما تنساش خو. لا لا سلام. لا لا تشيد وتحب l'Europe ماشي. لو كان رحت لها l'Europe يرفدك والله راني خليك تبات فيها تحت قمره. واش bébé ما رحتش نتايا؟ ما رحت ما والو، ها ضلوا تبعوا فيا، والله ما نزيد نقول لكم كاين voyage. علاه ثاني غير الخير واش صرالك؟ راح بيا راح كلش على جال circulation. هادي يجيب السبايب هذا هو اللي في الدار. انا هو حبيبي. هاي اسمع اسمع اسمع، كاين حاجة انت عرفتش ال vol تاعك؟ انا ال vol تاعي على 9. على 9 خارج، ليش شتك صباح على 8 تاع الصباح خارج. ورا problème ساعة، ورا problème. إيه لازم تخرج على 4 تاع الصباح circulation يا خو، حنا في الجزائر على والو تغلق الطريق. Par exemple تلقى عباد صرا لهم petit problème مع مرتو على جال والو، تم يحط زعفو في الطريق. مانيش مليح مانيش مليح، اغلقها اغلقها. مرتي خو، واش بيها؟ مرتي دير عليا وعد انايا. مرتاح نغلقوا الطريق حنا. و normal تلقى واحد العباد عطينهم برك السبه فارغين شغل الله غالب، يروحوا تمتم يغلقوها ويخلوا الناس طوندي. قانون الراجل السيد ماهوش مليح مع مرتو خويا، مرتو يتقبل. Et bien sûr الصحافة تمتم تخرج لك. جيبوا لي حقي، شعل الفلوس. كاينين عباد في حومتهم يديروا واش يحبوا، normal يحبس طوموبيل في وسط الطريق ويبدا يقصر مع صحابو على n'importe quoi. يا عندك زعما عرفتك يا خويا، بارك بك محمد شروط دقيقة يا خويا. ليستر شباش ليستر والله غير خويا صبر تولد هنا يقصروا راح في الطوموبيل والله. بلا ما نحكي لكم على l'encombrement تاع تقرعيج، accident صغيرة برك الناس كاع تقاري باش تعمر الغاز. La crise توالم. واش بيه واش بيه واش بيه؟ واللي ما يقاريش يقرعش تاع sens مير، حتى ال car complet الجمهور تاعو كاع عمرو القرع. غادني غير هذا مسكين داهم فارغين. اللي قالت لهم نرقدوا هادوك عباد اللي عندهم الصح ما تشافاوش وما تلاقاوش، ما لا بالهمش كاع بالغاشي في وسط الطريق، يتعانقوا يتسالموا يتخامسوا يقصروا ويزيدوا يديروا سيلفي. حاجة باينة الناس تتقلق وتبدا تريكلامي، بصح هما يروحوا يرجلوا معاهم ويزيد يديروا فيهم سكارة. هاد المشاكل كامل en plus la surcharge تاع طوموبيلات، alors ما تحيرش كي تشوف l'autoroute مبوشيه. والله ماني فاهم، عباد هذوما ما يخدموش سبحان الله. على 9 circulation، على 10 circulation، على 11 circulation، على 12، وقتاش يخدموا هذوما؟ يقعدوا غير برا في الزنقة هذوما. تقول لهم عايشين معنا هذوك الناس يا اخو. بينا اخويا، وكان رحت فوق العود انت فوق العود. والله اسمع، والله غير كاين ناس غير تخرج عليهم circulation fort. وين هذوما؟ غير في الجزائر تلقى عباد تساعدهم circulation، كاين يطلبوا، كاين يسرقوا، وكاينين حتى اللي يبيعوا لاتاي. هذوك نعيط لهم انا ما نراطيش، جاب لي ربي هما سبت l'encombrement. يا صاحبي السركاله تانيك، السركاله وين تبوجي circulation. Encore السركاله. اسمع انا ما ريفيزيتش البارح، بدي ريفيزي وخلاص. دير ما انا درت لها حسابها. شوف عينيك ما غسلتهم الصباح بالعاني، داير حسابي. شفتي معاك كيما الرقاد يا اخو. اسمع c'est pas la peine تنوضني زعما تمشي متر ولا كيف، دير point mort direct وراح دير خلاص يا اخو. تتسرح ما تسرحش، ما حاش تسرح افي كاع. Tellement ترقد بزاف تتقلق وتولي دير واحد العفايس تال مهابل. لا واش بيها؟ لا عقل. شوف شنو يدخل منا. اسمع انا jamais شفت واحد يكون في première position، troisième position، deuxième position، عاد يولي troisième. واحد لا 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 مهبول. حطني قلت لك حطنا في l'autoroute يا بابا العزيز. ربي مازال ما ديماراتش، راهم يصونيو هادوما، باينة راك في الجزائر مغلوقه الطريق يا. مازال مغلوقه هادي. انا في المنام روح اجري بالك حباس بالعقل اجري بلتوني كاع. كرشي كيفاش ندير؟ إيه كرشك يا اخو واش نقول لك، ما كانش هادي l'autoroute تاعنا مغلوقه ما عندك ما دير. باينة عم بالك راك في ماريكان ماكش تسمع شو la radio، نقصوا في السرعة زعما تقول راك نكره la radio كي نسمعها. نحي جدو هاي نحي جدو. شوكش تمشي غير بالعقل. هاي ليك وتحبس، هاي ليك، هادي بلادنا première. باك تقيسو باك راك جريت يا. خليه تكذب تكذب تكذب. والله ما نكذب. هادي هي، انا واحد تخرج عليا circulation، واحد يرقد واحد ينافيكي، انا capable حنا نولي نبيع حوايجي في الطريق يا circulation، واحد يبروفيتي. هادي هي. الو oui vol annulé يا circulation بسمة ثاني. الحمد لله والله مزيان هنايا. هاي هي يا اخو غدوه. اسمع تاخذ راي روح في البابور، البابور باش كيش فيه circulation. يا البابور يا البابور خرجني من هاد la misère. شي صوني صوني يا حبابة. سكتوا سكتوا اخو كي تقلق صوني يا باش الحق على 4 ان شاء الله. 5 juillet. هي حراك معانا تعويسه في بابور. لا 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 نقطع روحي انا. والله والله خمسة خمسة والله غير بكري. مجاهد انا مجاهد صنديد مغامر عنيد، سل صفحة الأيام تنبئك عن إقدامي، واسأل جميع الناس عن عزمتي وفاسي. مجاهد صنديد مكافح عنيد، الله قد حباني حماسة.